عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. هاد المره جيناكم اون فيديو سبيسيال. جبنا لكم ان لافيسيل اللي هو غسالة الاواني، وخيرنا لكم لو ميور موديل في لا مارك بوش. وهاد البرودوي انا دايرين فيه لا ميور بروموسيون، الغوميس تاعو تلحق حتى المليون. دونك انا وما كولاك خمم ندير لكم فيديو نفهمكم فيها الشرح بالتفصيل. اي واحد حاب يعرف بليس انكور على لا فيسيل سي لوكازيون، تبعونا. لا سويت تاع الفيديو راح نخليها لكم مع ما كولاك، راح تفهمكم فيها كامل كلش واش كاين في لا فيسيل. دونك اليك الخط صابرين. شكرا. الوغ واش لازم نعرفوا في لافيسيل؟ دابور لا بروميير شوز نعرفوها في لافيسيل سي لو نومبر دو كوفير. هاد ليتيكات اللي تري امبورطونط باسكو تبين لنا كلش، نفصلوها لكم برك باش نهار اخر تعرفوا تقراوها. هنا يعطيك لا مارك، هنا يعطيك لا ريفيرونس تاع لو برودوي، هنا سي لي كلاس انرجيتيك لا كونسوماسيون تاع الكتريسيتي شحال، وهنا يعطيك لا كلاس انرجيتيك تاع لو برودوي اللي راك فيه بالذات. هنا يعطيك لا كونسوماسيون انويل، وتحت هاد لي 4 كاس يبين لك لا كونسوماسيون تاع الماء شحال من لتر في العام، يعطيك لا كلاس انرجيتيك، ويعطيك لو نومبر دو كوفير شحال لافيسيل هذا يرفد من الكوفير. للتوضيح برك ان كوفير ماشي معناتها تبسي، ان كوفير سي 11 بياس، ان كوفير سي تو سكي فو كون فيسيل اون بيرسون باش تاكل ان روبا كومبلي، انتري بلا برينسيبال اي ديسير. ان كوفير فيه 11 بياس، فوالا سي بور ديتايي هذا لو بوين. وهنا يعطيك لا نويزون سونور، تقربيع تاعها شحال يلحق، كيما هذه 48 ديسيبل ما تقربعش كامل، كي تكون تعمر في الماء ما تسمعوهاش. تفضلي مدام. حاجه زوجه في لافيسيل لازم نعرفوها هو لو نومبر دو بانيي، شحال فيها من البانيي داخل. كيما هذا لو موديل فيه 3 بانيي، الاول هذا اللي نصيبوه في كاع لي لافيسيل، لو دوزيام نصيبوه في كاع لي لافيسيل. لافونتاج سي لو تيغوار تاع لي كوفير، لو تروازيام بانيي هذا تروازيام تيغوار اللي نديرو فيه المغارف، الفراشط، لي لوش، دونك يربح لنا البلاصه، يرفد لنا بلوس دو كوفير هنايا، ويليبيري لنا البلاصه في التروازيام بانيي باش نقدروا نديرو بزاف حاجات، طناجر زياده ولا تباسه زياده ولا، دونك ينو في ان غان ديسباس هايل. يتبعوا برك كيفاش لازم نحطوهم، كيما تباسه هو لا ديسبوزيسيون كيما يلغطيوها، دونك ماشي تحطوه خلاص. فوالا لازم كل حاجه تكون اون دياغونال ولا مكبوبه على فمها، كيما هنايا كلش مكبوب على فمه باش الحاجتكم تتغسل بيان. بزاف يعيطونا يقولوا لنا ما مشي تغسلوا مليح، هما يحطوا موعن تاعهم نيمبورط كومون، الوغ كاين اون ديسبوزيسيون باينه باش الماء يقيسهم كامل من كاع جوايه. الحاجه اللي تري انتريسونت ثاني في هذا لو موديل دو لا فيسيل لا سيري 6 دو باش، انه هاد لي كلابي تاعها تحتانيين انفيريور يجوا كامل غاباتاب، تحبوا تحطوهم بور ميتر دي تحطوا طناجر، ولا تطلعوهم هكا بور غانيي بلوس ديسباس لي زاسييت. فوالا يحطوا في لي دو كوتي، تحبوا تحطوهم كامل، تحبوا تحطوا اون بارتي طلعوا اون بارتي، دونك فو بوفي لي مانيي كي ما تحبوا. Une autre option ثانيك هايله في هذا لو موديل دو لا فيسيل لا سيري 6 دو بوش، انه لو بانيي سوبيريور هذا الزاوج غاباتاب في هذا القفالي ساهل تري مانيابل، تحبوا تحطوهم باش تربحوا العلو هنايا، تجيكم حاجه غامقه من فوق، حاجه غامقه ولا عاليه من فوق ما يقصلكش مع التروازيام تيغوار، ولا تحبوا تطلعوهم باش تربحوا لا اوتور هنا كيما حنا خلاص راهو فار طعام، انا جبنا القدره تاعنا قدره هنايا عاليه باش ما تقيسناش. يفو جامي هذو الفرارات يكونوا مبلوكين، يفو توجور يكونوا ليبر، دونك ما يقيسوش مع الماعن. واش نصيبو ثانيك في لافيسيل؟ هذا لو بون دوت كوموند وين نصيبو لي بوطون تاع لي بروغرام والافيشور، كيما هذا لو موديل فيه 9 بروغرام، 6 بروغرام باينين هذوما بلس 3 زيكسترا، هذو سي دي اوبسيون تستعملوهم مع سيغتان بروغرام هنايا. نشعلوها باش نبينو لكم دافونتاج كل بروغرام لاش يصلح. لهذا مرسوم فيه طنجره سبيسيال تاع طناجر، تكوني معمره بزاف طناجر داخل باش يتغسلوا لك مليح، تستعملي هذا لو بروغرام. كي سيليكسيونيوه شوفوا بون كيما شفتوا دوكا ما حبش يكوموندي لي باسكو لا فيسيل ماهيش مغلوقه، الا صرات لكم فو فيت باغي، عاودوا فيريفيو غير لا فيرميتور تاع لا فيسيل تاعكم. دوك نسيليكسيوني يتسيليكسيوني لي فوالا. دونك بروغرام انتونس تاع 70 دوغري فيه 2h25. كي نروحوا هنايا هذه معناتها دومي شارج، الا لا فيسيل تاعكم ما تكونش معمره ما تخدم لكمش بوغ ان لا فيسيل مشارجي. كي نسيليكسيوني هنا دومي شارج شوفوا
ينقص الوقت تولي 2 heures au lieu de 2h25. هنا باش نبريسيزي بلي الطناجر راهم في التروازيام بانيي، وهنايا سي لو ستيريليزاتور. الوغ فو فوايي نقدروا نستعملوا لي 3 اوبسيون مع ان سول بروغرام، ماشي كاع لي بروغرام يعطونا هاد لا بوسيبيليتي. عندنا لو بروغرام اوتو اللي هو اوتوماتيك نسيليكسيونيوه فيه 2h45. عندنا لو بروغرام ايكونوميك دونك يكونسومي موان تريسيتي ويكونسومي موان الماء بصح يطول شويه فيه 3h30، هذا يلونسيوه جينيرالمون في الليل. عندنا لو بروغرام باور فيه بلوس دو بويسونس فيه 1 heure. وعندنا لو بروغرام كويك اللي هو غابيد تكوني مسحقيه دوزانك غابيدمون فيه 44 مينوت. 44 مينوت وموعنك كامل مغسولين، دونك ديري عرضه تاع 14 بنادم اون 44 مينوت كلش مغسول. حاله هذا بدي كل بروغرام يعطيك الوقت تاعو شحال، كل ما حاجه سهله. وي كل ما تسيليكسيوني ان بروغرام يعطيك لا دوري تاعو شحال. هنا سي لو بري لافاج. البري لافاج ديريه اون كاو لا ماشين تاعك متعمرت مي راكي معوله ديري ان لافاج لو سوار ولا بعد العشاء، دونك تشليهم برك باش الماكله هذيك ما تيبش فيهم وما تفوحش، باش كي تعمريها في الليل تلونسي لو لافاج تاعك ديريكتومون، ما تكونيش خسرتي اون باستي وليكيد غانساج غير على جال لا دومي شارج. مام صابرين تحبي تفهميهم كو هذا بخي لافاج اللي يحب زعما لافيسيل تاعك ما استعمرش وعندك الماعن تاعك تبيتيهم الغدوه ان شاء الله، دونك تشليهم تنحي هذاك الشيء الكبير يباتوا بلا السبك والقرا هذاك يباتوا مقايه. دوكا نهضروا لكم على الاستعمال الاول تاع لافيسيل تاعكم كيلكو سوا لا مارك كيلكو سوا لو موديل، باش تحاذروا على لاباري تاعكم. واش لازم ديروا؟ اول حاجه تكونوا كاع مازال ما شعلتوهاش، تروحوا هنايا تحت كاع لي لافيسيل فيها هذا الكومبارتيمون، تحلوا هذا البوجون تشرو سكون ابل لو سيل ريجينيرون، تسيبوه يتباع في لي سوبيريت. لو سيل ريجينيرون مكتوب هكا سيل ريجينيرون سبيسيال لافيسيل. تعمروا هنايا 1 كيلو من هذوك لي كريستو دو سود، تعمروا 1 كيلو مع لتر تاع الماء، تكبوا شويه لو سيل وشويه ماء، شويه لو سيل شويه ماء حتى يتعمر هنا. ولا فاضلكم سي با غاف، ومن بعد بسلامه تغلقوا هذا الكومبارتيمون وديروا تلونسيو ان لافاج افيد فارغه، لا ماشين تاعكم فارغه، وتلونسيو ان لافاج هنايا لو سيل ولي كي غنساج في الكابسول ماشي دوك لا بروميير يوتيليزاسيون. وبعد دونك نديرو هنايا نشعلوها نروحو لونسيو لو مود لو بلو رابيد، ما نسحقوش باسكو لا دوري ولا تروحو تلونسيو كيما في هاد لاباري لو مود لو بلو رابيد فيه 44 مينوت. تلونسيوات فو لو شوازيسي، تروحوا هنايا ستارت يديماري بوندون 44 مينوت. واش يصرى؟ هذاك لو سيل يروح يدور كاع في لي كاناليزاسيون، ولا يصلح لو سيل ريجينيرون يصلح بور ريغولاريزي لو بي اش تاع الماء تاعكم. الماء اللي فيه بزاف الكالكير هذاك لو سيل ينقص من الكالكير باش ما تتخسر لكمش لا ماشين تاعكم، ما يبوش لكمش لا تفيوتري ولا هذوما لي جيدو هذوما اللي يخرج منهم الماء ما يتبوشاو لكمش لاباري تاعكم تقعد تخدم هايله. كيما قلت لكم اللي عنده الماء تاعو فيه بزاف الكالكير لو سيل هذا يتكونسوما بالخف، واللي عنده الماء تاعو نورمال في الكالكير تاعو لو سيل تاعو ينساه. وين ينديكي لك لو مونك تاع لو سيل اون كاو يخلص في هذا لو اس، ها هو اس سيل ديروها روبير. كي تشعل لكم لا لوميير روج، بو حنا راهم شاعلين باسكو راهم فارغين، كي تشعل لكم لا لوميير روج حاب يقول كاين ان مونك دو سيل، زيدو عمرو حتى وين يتعمر البوشون حتى الفوق. دوكا رانا فطرنا وتعشينا وعمرنا لا ماشين تاعنا بالمعان هكاك زين، الكوزينه تقعد بروبر كلش راهو داخل. نعمرو فوالا لي كومبارتيمون تاعنا سا ديبون، حنا عمرناها غير طناجر هكا مي نتوما تفيدكم بوكو بلوس كو سا. فوالا دوك نحطو لا فيسيل المسخه تاعنا. واش نديرو دوكا في لا بروميير يوتيليزاسيون بالمعان نستعملو عندنا هاد لي دو يجو في الباب، هاد لي دو كومبارتيمون تاع من هاد الباطا صغيره تاع لا باستي وهاد الطويله تاع ليكيد غانساج. لاش يصلحوا ها هم مش يجوا باستي وليكيد غانساج، حليناهم باش نمروا لكم بالتفصيل. ليكيد غانساج هذا تعمروا به هذا لو كومبارتيمون، تعمروه كامل. ثاني ما تستعملوش كل خطره، هذايا يشد لكم بلوزيور يوتيليزاسيون سي بور لا بريونس. كي تشلوا المعان تاعكم يقعدوا يبريو. هاد لي باستي سي لو سول برودوي اللي تستعملوه ا شاك لافاج. هذا واش تشغل كيما الرغوه تاع اللي نرغونو عن ليكيد فيسيل نديرو لا ينحوه فوالا نحوه. حلينا واحده معليش انا دابزنا معاها حليناها. دونك تحطوها هكا بالبلاستيكات تاعها، تحطوها في الكومبارتيمون هنايا وتغلقوه. تغلقوا الكومبارتيمون تاع ليكيد غانساج. شوفوا ليكيد غانساج فيه شغل نجمه،
وهذا خلينا منه. ليكيد غانساج فيه نجمه اون كاو يبدا يخص ينجيكيها لكم هنايا في النجمه هذه. هاي النجمه تاع المونك تاع ليكيد غانساج بون صبعي راهو معطوب مسكين. ينجيكي هنا المونك. بون حنا راهي شاعله باسكو ما فيهاش سي نورمال. اوب باستي ليكيد غانساج سيل ريجينيرون كلش اوكي. المعان مسخنه من الداخل. نغلقوا لا ماشين تاعنا نخيروا لو بروغرام تاعنا لنا حايبينو. هنا زعما نخيروا ايكونوميك حنلونسيها في الليل ونخير معاها ستيريليزاتور. زعما جيمي دي بيبرون داخل ولا جيمي دي زاسيت تاع ان بيبي ولا دي تروك كو جو سويتري ستيريليزي. نسيليكسيوني معاها ستيريليزاتور اوب ونديماري لا ماشين تاعي. ديماريها راهي تخدم تبدا تخدم. فوالا en cas où خفت ننسى لونسي لا ماشين تاعي وغد من ذاك جوغي لا موفيز سوربريز دافوار اون فيسيل مازالت مسخه. واش نديرو؟ عندك الناس ولا حتخرجي ولا حتلتهي ولا راكي خايفه تنسيها. كاسكون في نروحو هنايا لا ماشين تاعنا راهي معمره. نخيروا لو بروغرام انا حايبينو نقعدوا في ايكونوميك منا ما نخير والو ولا ندير دومي شارج ماهيش معمره باغ اكزومبل. فوالا ينقص لي في الوقت. نروح هنايا هذه اسمها ديبار ديفيري. حب يقول ما نلونسيهاش تو سويت نبروغراميها وقتاش تتلونسا بلو تار. نخير شوفوا هنا تخرج لي دون 1 اور دون 2 اور دون 3 اور دون 4 اور. نخير وقتاش راني حايبه تلونسا. نقول دون 5 اور انا راني حايبه تلونسا دون 5 اور. اوكي سي بون. ندير ستارت ما ديماريش لا ماشين تو سويت ديماري دون 5 اور. دونك انا خرجت التهيت فواياجيت ديبلاسيت راني لاتيه في الدار افيك ان فيلم ولا رقدت ولا اون سان فو. جو سوي سيغ بلي غد من داك ان شاء الله كي نحل لا ماشين تاعي نصيب داخل اون فيسيل بروبر. وان شاء الله نكونوا فدناكم بكاع المعلومات وتكون فاتتكم بالمعلومات اللي تعرفها ما كوليغ على لا فيسيل. كاش ما يخصكم تفضلوا في نيميرو تاع لا بوتيك كنزي بليده 06 59 12 97 21. وإلا عجبكم سو جور دو فيديو لي فيديو اكسبليكاتيف بينوا لنا برك ليكيبمون لاكو حابين تفهموا عليه دافونتاج نديروا لكم عليه اون فيديو اكسبليكاتيف كيما هذه. نفصلوا لكم فيه نعطوكم فيه لي زوبسيون تاعو نبينوا لكم لي مارك واش لازم تخيروا وعلاش لازم تخيروا واش يوالمكم واش ما يوالمكمش ان شاء الله باش نفيدوكم لو ماكسيموم من عند كنزي بليده.